السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، كي دايرين بخير؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى تكونوا كاملين في صحة جيدة نتوما والطويرات ديالكم ولا المشيشات ديالكم ولا الكلاب ديالكم. كنتمنى كلشي يكون بخير ان شاء الله. المهم اليوم غادي نقدموا واحد الطبق والطويرات ديالنا. هذا الطبق اللي غادي يتكون من بيضة وشوية ديال ليشو، شوية ديال ليشو، حنا تنقولوا ليه ليشو في اللغة العربية الملفوف، شويه ديال الخيزو و والقزبر ولا المعدنوس. فنبداو باي اول حاجه غادي نقشروا البيضه ديالنا. غنحاولوا نقدموها بالقشور ديالها، ما نضيعوش القشور حيت فيهم بزاف ديال الفوائد، هما عامرين كالسيوم. تقدر دير في بلاصتهم سي بي ام طحونه، ولكن من الاحسن دير القشور هكا. فمن بعد ما كنقشروا البيضه غادي نطحنوها انا غادي نقدموا لهم في الطاسه ديال فوق فرشاطه. فمن بعد ما كنهرسوه بالفرشيطه هكا تيولي على هذا الشكل مزيان بحال. تقدر مبغيتيش دير الفرشه تقدر دير هاد الحكاك. دابا غادي نهرسو القشيرات ديال البيضه، نهرسوهم بيدينا بحال هكا. حاولي تدقدقهم مزيان بهاد الطريقه حتى يوليو طريفات رقاق كاع. تاكلوا بهادشي. دابا غادي نجيو للخيزو غنحاولوا نحكوه. الكميه ديال المكونات على حسب شحال عندك ديال الطويرات. كانوا عندك بزاف راه دير جوج بيضات حتى ثلاثه، كانوا عندك شي شويه داكشي عندك ميزانك على حساب انت شحال عندك. يعني ماشي ضروري ديروا نفس القياس ولا نحاولوا نضيفوا دابا هنا غادي نجيو لليشو اولا الملفوف اولا كاين اللي كيقول ليه المكور، ونحاولوا نقردو. ونضيفو حتى هو المكونات ديالنا. دابا ندوزو للمكون الاخير اللي هو الربيع ولا
انا كنستعمل هنايا المعدنوس، تقدر دير القزبر العادي ولا دابا غنقردوه هو كما درنا الليشو. ونضيفو حتى هو المكونات ديالو، وبهذا الشكل كنكونو سالينا. دابا غادي نخلطو المكونات كامل يكونوا على هذا الشكل، نحاولو نخلطو. تقدروا تزيدوا عليهم شويه ديال الملح. انا غنزيد هنا شويه الملح، غادي نعاودو نخلطو شويه الملح. لا وديت اليود شحال من حاجه، الملحه هي مهمه للطويرات ديالنا. فالطبق هذا راه غني بالبروتينات بالكالسيومات بالفيتامينات، يعني مزيان نقدموا الطويرات ديالنا مره في السيمانه تولي على هذا الشكل هذا. تقدر هكا تحطوا فيهم، تقسموا ليهم ديروا لهم في الوكالات ولا نتايا على حساب فين الموالف كتحط لهم الاطباق بحال هكا. انا غادي نديرها هنايا حفيره في الوسط، غادي نحاول نتقلب واحد الحجره باش ما يشقلبوش ليا هذا. عندي واحد الحجاره ثقيله شويه باش نتقلبها صافي كي تولي على هذا الشكل. دابا غادي نمشيو نشوفو واش غادي ياكلو. يلا معايا.